اها. انه شنو هنا دبي؟ هو يا زول، الليلة اخوك يا معلم قاشر يا man وطاير. ماشي وين؟ ماشي شغال اعلان يا man. وين ده؟ شغال اعلان يا man، ماشي وسط البلد، في النص جوا البلد هناك الليلة. جوا. انت تدق الكبده ولا هنا دبي؟ لازم تدق الكبده عشان يومك يبدا يا man. كبده كبده كبده. ايوه. السلام يا جماعة، السندوتشات دي عندها طعم براو والله كده. هسه مش عارف. كلهم باكلهم، كلهم باكلهم انا، قول ما شاء الله. احنا وين يا دبي؟ والله ما انا حاسس انه احنا قاعدين في كافوري دي. كيف؟ انا الجامع ده يلا بجمع النور بس، ما شاء الله والله يا جماعة. دي وين الحتة دي؟ دي الحصري يا man. سلم السودان. يا زول، وين؟ ده شارع السودان يا man. وين ده من اطول الشوارع في مصر. هوبا، هنا جينا الاستوديو وبدينا في الاعدادات والتجهيزات عشان نبدا نصور الاعلان. وطبعا هناك واقف ما شاء الله بطاقة الظهرية دي. وهنا طبعا ده كان مشهد من المشاهد، وهنا بدا التمثيل والاكشن زي ما شايفين بطاقة الظهرية غايته ما شاء الله. وهنا مندمجين في الحوار شديد ومركزين تركيز عالي جدا، طبعا اقل غلطة حتعيد تاني وتاني وتاني. وده المخرج يا جماعة، أخونا من سوريا، زول فنان جدا، له التحية. والشباب شغالين ما شاء الله، حماس عالي فوق فوق فوق. وده آخر مشهد بعد يوم طويل جدا جدا، الحمد لله قدرنا ننجز. مارس. كده انتهينا، اترغبوا الإعلان. باي.